هذا هو المشكل اللي لقيت مع السمان. جبنا اليوم نتوه ديال السمان جديدة وبداو كيضاربوا ليا، ما عرفتش علاش. كاملين كتبوا لي في les commentaires شنو هو السبب. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنايا، نضنا الصباح بغيت نبدل لهم النجاره ديالهم، نقي لهم كيف العادة. المهم العشرين هنا باقي ما حطيتش معاهم النتوه الثالثة، هزينا الدكاير، هزينا النتوه الاولى والنتوه الثانية، صافي العشرين كيف ما كتشوفوا الامور هنا باقا عادية. مع حليت بحال هكا لقينا بيضة بعدا، الحمد لله راه كل نهار كاينه بيضة تبارك الله. صافي العشرين هزينا هنايا الشرابه وهزينا الوكالة حيدناهم، هنايا مرونا عندهم الدنيا شوية، قلنا غادي نقادو ليهم. هزينا دوك الحجرات حيدتهم حتى هما معايا باش نقاد لهم داكشي. بدينا كنجمعوا في النجاره هنايا، حيدتها مزيان العشرين حيت هاد النجاره من اليومين ليومين كنبدلها لهم. صافي هزيناهم حطيناهم في طارو حاشاك. المهم صافي كنكمل داكشي ديال النجاره، راكم عارفين خوينا الدنيا. هي دابا الدنيا نقية هنايا، غنجيبوا العشرين الخل، انا كنمسح لهم بالخل باش الا كان شي ميكروب ولا شي حاجة يتحيد لهم. صافي عشرين مسحت كنضي لهم في الدنيا هنايا، الامور باقا مضبوطة كلشي واداك. صافي عشرين هنايا كنحطوا النجاره كيف ما كتشوفوا معنا، كنوجد لهم المرقد ديالهم. هنا يقلبوا هاد الدراري النجاره اللي تكون فيها شي مسمار ولا شي عود كبير يولي ضاربهم ولا جارحهم. صافي عشرين نقيتها فيريفيت انها ما كاين والو، صافي داكشي ناضي. هنايا كنقي لهم الوكالة حتى هي ما كتقطع في هذوك الطروفه ديال النجاره. المهم نضينا رجعنا الحجرة هنايا لبلاصتها، رجعت الوكالة لبلاصتها كيف ما كتشوفوا معنا. مشينا هنايا كنغسلوا في الشرابه، نقيناها حتى هي، ضربنا لها غسيله عمرناها. صافي جبنا هنايا كنوجد البلاصة ديالها نحطها، حسبنا ديال حطيناهم ليهم حتى هي، خوينا النجاره حطيت لهم هنايا الشرابه باش تكون الامور مضبوطة. ها هي هنايا الامور مضبوطة وكلشي هو هذاك، امور على ما يرام. صافي العشرين هنا جرينا الشبكة باش نجيبو السمان ديالنا نحطوه في البراكه. جبنا النتوه الاولى، النتوه الثانية، وهنايا العشرين جبنا النتوه الثالثة. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنا كانت الامور عادية. المهم مولفين بعضياتهم هما، غير زدت عليهم النتوه الرابعة هنايا كيف ما كتشوفوا معايا، وهي تنوض الروينه. الذكر ولا باغي يتزاوج معاها، الاخرين تخلعوا ولاو كينقبوها، ما فهمتش ال plan شنو هو. بغيتكم كاملين تشرحوا لي في les commentaires واش عادي هادشي ولا غير كاين شي مشكل، ولا راه عادي غير خصهم يولفوا على بعضياتهم وغادي تكون الامور عادية. المهم شوفوا هنايا راه كينقزوا كيطيروا، عرفتي الروينه، وقلبوا لي الماكلة حيدتها. شوفوا لي الشرابه عمروها بالنجاره، وراه الترونات ديال بصح ما بقيتش فاهم والو. صافي العشرين هانتوما كيف ما كتشوفوا كاملين جاوبوني في les commentaires شنو هو السبب، واش عادي ولا كاين شي مشكل نحيدها ونبدل النتوه ولا نخلي هاد النتوه غير خصهم يولفوها، راه ما عرفتش. المهم هانتوما كيف ما كتشوف معايا خرجت لهم الشرابه، خرجت الوكالة، الامور مخربقه ديال بصح. صافي عشرين قررت انني ندير عليهم هاد العود بما يتكالماو شوية. وهذه هي الحصيلة ديال البيض اللي جمعنا هاد ال5 ايام، كاين 5 البيضات. المهم عشان جاوبوني كاملين، ان شاء الله ونتلاقاو في.